فيلمنا بيبدأ في جزيرة بادلاندز مع جرانت وساتلر واللي بيكونوا خبراء في علوم الطبيعة، وبنلاقيهم اكتشفوا جزء من هيكل عظمي لنوع منقرض من الديناصورات، وبنشوف طيارة بتهبط في الجزيرة وبنعرف انها تبع المالك بتاعها. وبيدخل جرانت للكرفان بتاعه وبيلاقي هاموند واللي بيكون رجل اعمال ومالك لمجموعة جزر، وبيتعرف عليه وبيقول له انه عايزه هو وساتلر في شغل. بتدخل ساتلر وبيعرفها جرانت على هاموند وبيقول لهم هاموند ان هم من الناس الموهوبين في مجال التنقيب، وانه عنده جزيرة على الساحل اللي اسمه كوستاريكا اسمها جوراسيك، ويقدر يأجر الجزيرة من الحكومة في آخر 5 سنين وحول فيها الجزيرة لمحمية طبيعية مليانة حيوانات لا يمكن تكون موجودة في أي محمية طبيعية غيرها، وعايز يجذب الناس ليها ويعمل عروض بالحيوانات علشان يقدر ياخد فلوس من استثماره في الجزيرة. لكن اللي منعه انه لازم ياخد تصريح بالموافقة على اللي عايز يعمله، والموافقة دي بتكون من خبراء علوم الطبيعة، وده علشان منظمة حقوق الحيوان تسمح له بفتح الجزيرة للناس كمحمية طبيعية. علشان كده اختار ساتلر وجرانت علشان يروحوا يعاينوا الجزيرة ويدوا له تصريح الموافقة بصفتهم خبراء في علوم الطبيعة، وبيقول لهم هايموند انه هيديهم في المقابل تعويض كامل على شغلهم لمدة 3 سنين. فبيوافق جرانت وساتلر على عرض هايموند، وبنروح لمدينة سان خوسيه في كوستاريكا، وبنشوف جرانت وساتلر مع هايموند وفي طريقهم للجزيرة، وبنشوف معاهم مالكوم واللي بيكون خبير في المحيطات الطبيعية، ومرافقه دونالد واللي بيكون محامي من منظمة حقوق الحيوان. وبيقول لهايموند انه لازم يلاقي استقرار في الجزيرة علشان يقدر يستقبل الناس فيها، ولو ده مش موجود المحمية هتمنع دخول حد وهتتحول لغابة. فبيقول له هايموند ان المكان فيه استقرار وانه ضامن تصريح الموافقة لان المحمية آمنة اكتر من المحميات اللي واخدة تصريح. وبيوصلوا كلهم للمحمية، وبيتفاجئ جرانت وساتلر من وجود ديناصور منقرض من 65 مليون سنة في المحمية، وبيسألوا هايموند ازاي قدر يوصل له. فبيقول له ان في انواع تانية من الديناصورات موجودة غير اللي شايفينه، وبياخدهم لأوضة في مركز ابحاث المحمية وبيشغل لهم فيديو بيشرح لهم فيه ازاي قدر يرجع الديناصورات تاني للحياة. وبنعرف ان البعوض في زمن الديناصورات كان بيمتص دم الديناصور وهو واقف على ظهره، بعدها بتقف على فرع من فروع الشجر وبيتمزج دم الديناصور مع الوقت بدم البعوض قبل ما تموت، ومع الوقت بتتصلب الشجرة وبيتحجر فيها البعوض اللي امتص دم الديناصور. وبعدها قدر العلماء اللي مع هايموند ياخدوا الدم اللي في البعوض من على الشجر ويكتشفوا الحمض النووي للديناصور ويستنسخوه في بيض علشان تتم عملية الاستنساخ على شكل وراثة لنسل الديناصور باختلاف انواعه. وبيروحوا اوضة اجتماعات في المركز وبنشوف فالكوم قلقان من مستوى تطور المحمية، وبيقول انه بيتعامل مع جينات الديناصور زي الطفل اللي بيلعب بمسدس ابوه، وانه ممكن يستنسخ انواع ديناصورات تكون خطيرة جدا وتأذي الناس سواء اللي شغالين في المحمية او اللي هيدخلوا يزوروها. فبيقول له هايموند ان اللي بيحصل ده اكتشاف عظيم للبشرية وهيتطور اكتر من كده بكتير قدام. فبتسأله ساتلر عن الطريقة اللي هيتحكم بيها في الحيوانات لو كلام مالكوم حصل، فبيطلب هايموند من جرانت انه يقول رأيه في الموضوع. فبيقول جرانت ان العالم بيتطور يوم عن التاني، وان الانسان والديناصور نوعين مختلفين من الكائنات بيفصل بينهم 65 مليون سنة من التطور، وباكتشاف مش سهل زي ده معناه ان مفيش حاجة يقدر يتوقعها. وبينتهي النقاش وبيقول لهم هايموند ان هم هيدخلوا جوه المحمية ومعاهم احفاده واللي بيكونوا تيم والكس، وبيخرجوا بره المركز. وبيروح هايموند المركز المراقبة في الجزيرة وبيقول لراي يبدأ يشغل برنامج الجولة ليهم، وبيكون راي واحد من المسؤول عن نظام المراقبة في الجزيرة. وبنلاقي الخبراء جرانت وساتلر ومالكوم دخلوا المحمية ومعاهم دونالد واحفاد هايموند، وبيبدأوا يستكشفوا في انواع الحيوانات اللي في المحمية وبينبهروا بيها جدا. وبنشوف مالدون من مركز المراقبة مع راي قلقان وخايف عليهم، واللي بيكون واحد من مساعدين هايموند في محمياته في افريقيا، وبيقلق مالدون عليهم لانهم قربوا من اخطر انواع الديناصورات واللي بيكون التيرانوسور. وبنشوف عربيات الزوار بتقف قدام مكان التيرانوسور لكنه ما بيظهرش ليهم، وبيطلب مالكون من هايموند في كاميرات المراقبة من العربية انه يكمل رحلتهم ويشغل العربيات. فتكمل العربيات مشي، وبينزل جرانت عند مكان معين، وبينزل باقي الزوار من عربياتهم وبيمشوا وراه باتجاه معين من المحمية. وبيقف هايموند بالعربيات لما بيلاقيهم نزلوا وبيلاقوا نوع من الديناصورات مريض ومش قادر يتحرك، فبينبهروا من شكله. بيحللوا تفاصيل صغيرة فيه علشان يعرفوا عنه اكتر. وبيعرف مالدون ان في عاصفة هتهب على الجزيرة، وبيبلغ هايموند وراي ان هم لازم ينهوا جولة الزوار في اسرع وقت. ويسمع دونالد صوت رعد في المكان، وبيقول الخبراء انهم لازم يرجعوا. فبيمشوا من المكان وبيرجعوا بعربياتهم تاني ما عدا ساتلر ومالدون اللي بيقرروا يرجعوا لمركز المراقبة تاني. بنروح لمركز المراقبة وبنشوف دينيس بيقترح على راي وهايموند يجيب لهم
لهم حاجه يشربوها معاه. وبيكون دينيس هو اللي مسؤول عن بوابات المحميه، وبيقول لهم ان في بوابات هيتعطل قفلها وفتحها ونظام مراقبتها لمده 20 دقيقه وهترجع لنظام التحكم تاني. وبيروح دينيس للمكان بتاع عينات الحمض النووي لديناصورات المحميه، وبنلاقيه بياخد عينه من كل نوع وبيخبيها في علبه رشاش. وبنعرف انه غدر بهايموند ومتفق مع رجل اعمال تاني علشان يديله عينات الديناصور ويكبر المحميه بتاعته زي هايموند. وبيتحرك بعربيته ناحيه بوابه المحميه وبيخرج منها. وبنشوف الزوار في العربيات وراجعين من جولتهم، وبنلاقي عربياتهم وقفت في مكان معين في المحميه وخطوط الاتصال بينهم وبين مركز المراقبه اتعطلت. وبيحس تيم بحركه غريبه حواليهم وبيلاقوا جذع من معزه بيتحدف على عربيتهم فجاه، وبيظهر ديناصور جنب عربيتهم وبيهرب دونالد من العربيه على حمام عمومي بعيد عن مكان الديناصور والعربيات. بنلاقي الديناصور اخترق البوابه بتاعته وواقف عند عربيتين الزوار، وبيتفاجئ جرانت ومالكم من منظره. وبتطلع ليكس كشاف من العربيه وبتحاول تجذب انتباه الديناصور ليها عشان ما يدمرش عربيه جرانت. وبيقفل تيم باب العربيه بعد ما نزل دونالد منها وبيحس بالديناصور فبيهجم على العربيه وبيقلبها. وبيطلع جرانت بشماريخ من عربيته بيحاول يجذب انتباه الديناصور ويبعده عن عربيه تيم وليكس. وبيعمل مالكم زيه لحد ما بيهجم الديناصور على الحمام اللي فيه دونالد اللي بياكله الديناصور. بعد ما بيشوفه بيخرج جرانت بالاطفال من العربيه وبيرجع لهم الديناصور من تاني. وبنشوف راي في مركز المراقبه وبيكتشف مع هايموند ان دينيس كان بيعمل كده علشان يسرق عينات الحمض النووي وان هو اللي عطل البوابات بنفسه. فبيطلب هايموند من مالدون انه يروح يجيب احفاده، وبتقرر ساتلر انها تروح معاه علشان تطمن على جرانت ومالكم. وبنرجع لدينيس واللي بيعمل حادثه بعربيته عند شلال وهو بيهرب من المحميه، وبتقع منه نضارته في الشلال هي والعلبه اللي فيها العينات. وبينزل دينيس من العربيه علشان يلاقي نضارته اللي وقعت ويحرك عربيته من مكانها، لكنه بيلاقي ديناصور صغير مستنيه عند الشلال. فبيرجع بسرعه لعربيته بيحاول يشغلها قبل ما يوصلوا الديناصور، لكنه بيتفاجئ بيه راكب جنبه وبيخلص الديناصور على دينيس. وبنشوف ساتلر ومالدون قدروا يوصلوا لواحده بس من عربيات باقي الزوار اللي كانوا معاهم، وده لان العربيه التانيه دمرها ديناصور لما هجم عليها. وبيلاقوا مالكم واقع على الارض بعد ما حاول يبعد ديناصور عن عربيه الاطفال، وبيسمعوا صوت لديناصور حواليهم. فبتبص ساتلر حواليها وبتلاقي العربيه التانيه فبتروح لها علشان تجيب باقي الزوار لكنها ما بتلاقيش حد فيها. وبتبص على الارض وبتلاقي بصمات لرجل بني ادم. وبنشوف مالكم راكب عربيه مالدون وبيلاحظ هزه غريبه في الارض، فبيطلب من ساتلر ترجع تركب العربيه علشان يتحركوا قبل ما الديناصور يهجم عليهم. وبيهربوا من العربيه وبيلاقوا الديناصور وراهم فبيجروا باسرع حاجه بالعربيه وبيقدروا ان هم يفلتوا منه. بنشوف جرانت ومعاه تيم وليكس وهم بيتسلقوا شجره عاليه، وبيقرر جرانت انه هيبات معاهم عليها لحد تاني يوم. وبيلمحوا من على الشجره برونتوسور واللي بيكون نوع من الديناصورات شبيه للزرافه وبيتغذى على الخضروات بس. وبنروح لتاني يوم وبيصحى جرانت والاطفال من اكل البرونتوسور لخضره من الشجره اللي هم عليها، وبينزلوا من على الشجره وبيحاولوا يلاقوا طريقه يرجعوا بيها لمركز المراقبه. وبنشوف هايموند بيطلب من راي انه يقفل كل انظمه المراقبه ويرجع يشغلها من تاني من اول وجديد، وده بسبب العطل اللي عمله دينيس قبل ما يهرب. فجزء من بوابات المكان بكاميراتها علشان ياخد عينات الحمض النووي من غير ما حد يشوفه. ولما يرجعوا يشغلوا نظام المراقبه هتشتغل كل الانظمه على كل البوابات ويقدروا من خلالها يعرفوا مكان جرانت وتيم والاكس. فبيقفل راي نظام المراقبه في الاجهزه والكهرباء اللي في المكان وبيرجع يشغلها تاني لكن ما بيلاقيش تاثير وبيفضل العطل موجود في الاجهزه. وبنعرف ان دينيس عطل دوائر الكهرباء الرئيسيه ولو رجعوا يشغلوها تاني هتشتغل انظمه المراقبه بعدها بشكل تلقائي. وبنعرف ان مكان دوائر الكهرباء على الناحيه التانيه من المبنى وهياخد 3 دقايق مشي بس. فبيروح راي علشان يشغل الدوائر تاني، وبيقول هايموند للباقي ان هم يفضلوا موجودين ويسيبوا راي يروح لوحده علشان الاخطار ما تكونش كتير لو حصلت. وبنروح لجرانت واحفاد هايموند واللي بيوصلوا لمنطقه هازيه لكنهم بيلاقوا فجاه قطيع من الديناصورات الصغيره جاي عليهم بسرعه، فبيجروا قدامهم علشان ما يتاذوش ويستخبوا تحت جذع شجره. وبيلاقوا الديناصور الضخم اللي هجم عليهم بياكل واحد من الصغيرين. وبنرجع لساترال ومالدون واللي بيلاحظوا ان راي اتاخر، وده لان مبنى الدواير قريب منهم وسهل يوصل لهم بسرعه بعد ما يقفلهم. فبتقرر ساتلر انها تروح بنفسها علشان تشغل الدواير. بيقول لها مالدون انه مش هينفع يسيبها لوحدها وهيروح معاها. بيخرجوا هما الاثنين من مركز المراقبه وبيروحوا على مكان دوائر الكهرباء، وبيلاحظ مالدون ان في حاجه مراقباهم فبيقول لساتلر تروح تشغل دوائر الكهرباء وهو هيأمن الطريق ليها علشان تعرف توصل لمكانها. فبتجري ساتلر على مكان الدواير وبتنده على راي علشان تتاكد انه موجود لكنها ما بتسمعش صوت. وبتتواصل مع هايموند بلاسلكي وبيبلغها بمكان الدواير وبيقول لها انها موجوده على بعد 30 قدم من المكان وانها هتلاقي
وبتلاقي مقبض لازم ترفعه لفوق علشان الدوائر تشتغل، والمقبض اللي هترفعه هيكون لونه رمادي. فبتلاقي ساتلر وبترفعه لفوق وبتشغل كل انظمه الكهرباء في المحميه. في نفس الوقت بنشوف تيم ماسك سلك كهرباء وبيكون اخر واحد بيعدي من على السلك عشان يروح مع ليكس وجراند المركز المراقبه. فبيتحدف تيم على الارض بعد ما بتشغل ساتلر الدواير واتكهرب من السلك. وبنشوف ساتلر مبسوطه من اللي عملته وبتقول لهايموند ان مهمتها نجحت، وبيهجم عليها من ظهرها ديناصور فجاه وبتهرب منه لبره المكان. بتلاقي دراع لراي على كتفها وبنعرف ان الديناصور اللي بيهجم عليها كله. وبتخرج ساتلر من المكان وبنشوف مالدون وهو بيحاول يتسلط ورا الحاجه اللي سمع صوتها بتراقبهم، وبيلاقي فجاه ديناصور على شماله وبيفترسه. فبيفوق تيم من الصاعقه اللي خدها من السلك وبيتحرك مع جرانت وليكس على مكان اقرب لمركز المراقبه واللي بيكون معمل الابحاث. وبيسيب جرانت احفاد هايموند لوحدهم وبيقول لهم انه هيحاول يوصل لحد ويجيب لهم اكل ويجي لهم تاني، وبيوعدهم انه هيرجع لهم بسرعه ومش هيغيب. وبيشوف ساتلر جايه عليه وبنعرف انها لقت مكانه من خطوط المراقبه بعد ما اشتغلت. وبيلاحظ تيم وليكس ان في 2 ديناصورات بيراقبوهم في المعمل، فبيدخلوا مطبخ قريب منه علشان يستخبوا منهم. وبنروح لتيم وليكس اللي بيدخلوا المطبخ وبيحاولوا يفلتوا من الديناصورات اللي دخلت عليهم المطبخ وبتدور عليهم علشان تاكلهم. بيستخبى منهم تيم وليكس لحد ما بيقدروا يخرجوا من المطبخ قبل ما الديناصورين يلحقوهم. وبيلاقوا جرانت وساتلر قصادهم وبيهربوا من المكان لحد ما بيلاقوا هايموند مستنيهم بعربيته ومعاه مالكوم بعد ما فاق. وبيركب جرانت والباقي عربيه هايموند وبيقول له يتحرك بسرعه قبل ما يجرى لهم حاجه. وبيوصلوا لمكان طياره خاصه بالقوات البريه وبنعرف ان هايموند هو اللي طلبها علشان تنقذهم. بيقف هايموند وهو باصص على الجزيره بتاعته ومتحسر على اللي حصل فيها، لكن بياخدوا جرانت وبيخليه يركب الطياره معاهم عشان يتحركوا قبل ما يحصل لهم حاجه. وبيقدروا كلهم يخرجوا من المحميه وبتتحرك الطياره لبره الجزيره. ولحد هنا بيخلص فيلمنا. اتمنى يكون عجبكم الفيلم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.